اوكي مرحبا بك الله يسلمك في ميرسي. بودكاست تمخمخة for the second time. يس. يعني ريكوردينا ايبيسود من قبل وما خرجت لنا الشابة دونك حبينا ريكورديو خير منها. ما جاتش شابة باسكو اخطاء تقنية ماشي اخطاء زعما ماشي خطأ من عندك. ايه. المهم نبداو كالعادة نبداو نبريزونتيو شكون هي شانيز. اوكي سو ماي نيم از شاهيناز العرباوي. جي 27 ans وقريت فيتيرينير. That's cool. من بعد دابخي 2 ملي كملت قرايه حليت بيهم. بها هذيك هي القصة المشوقة. فوالا. بصح قبل ما نجوزو للقصة المشوقة كيفاش باش جاتك باسكو انتي تقراي فيتيرينير شغل علاش ما حليتيش كابيني فيتيرينير ولا علاش بيهم علاش خيرتي زعما تدوريها قهوة كما يقولوا. جات enfin من بعد كي كملت قرايه قعدت بيان مع روحي قلت لك قعدت 2 ans باش حليت بيهم دونك خممت طلعت هبط اون بلوس فيتيرينير مليحه مي انا جيتي با I wasn't into it. شغل it wasn't for me هايله وهكا مي قريتي هايتو من بعد قلتي بلي يا ودي ماهيش سي با ماهيش هذيك هي الحاجه نو دونك ومن بعد ابري لي 2 ans هذوك جاو دي سيركونستانس هكا وين تولمت باش نديرو بيهم وجات بيهم. لاباس بالقسطو. فوالا. قولي لي شكون كي بديتو زعما اسكو بديتي سيتي ليدي سون انيشياتيف اللي درتيها وحدك ولا اسكو كان معاك اون ايكيب زعما هكا اللي بديتي معاهم سوا في الديبي كاع سيتي ما فامي دونك هما اللي هكا بدات ليدي شاناز واش على كي غير قاعده علاه ما ديريش على ما تحلي فوالا على ما تحليش حانوت عليك خاف هكا ما عندناش نديه ومن بعد بشوي بديت نحكي لي بروش تاعي وهكا دونك كانت كاينه من ايكيب وي ما كنتش وحدي. ويا ثانيك لو فينونسمون كوتي دراهم زعما شكون اللي عاونكم باش زعما شريتو الماتيريال سيتي فاميليال دونك تعاوننا اونتر نو خاوتي ماما هكا لاباس فوالا ايه سيتي فاميليال. داكور وكي بديتي احكي لنا شويه على لاسبي زعما تاع الكونسيبتويال زعما كيفاش الفكره زعما واش مع الاول كيفاش بدا البيهم كي بدا زعما واش خممتوا على اساس قهوه وفيها كتابات ولا كيفاش في الديبي كاع كانت حبينا نديروا حاجه اللي ما كاينش في نديه اللي هي كافي كلتور ماشي كافي كلتور تاع ان كافي ان كافي ان كافي ديجا ان كافي ميكس يعني فوالا ان كافي ديجا ومن بعد بشوي بدات ليدي تاع وعلى ما نزيدوش حاجه كولتوريل على ما نديروش دي زيفينمون كولتوريل فوالا. هي سي بيان شغل عفسه شابه. ابخي كاين لاسبي فينونسيي زعما واش يلزم باش واحد يفتح قهوه قهوه في ستيل هذا ما يلزمش بزاف ما يلزمش بزاف دونك عندك ماتيريال تاع ميكسور كريبيير غوفريي هادو فريمون ما يطلبوش بزاف دراهم. ابخي الا راح ديروا اون ديكوراسيون شابه وهكا هذيك جو سي با باسكو حنا درنا اون ديكوراسيون سامبل. بون هذه مكشعب لي ديكوراسيون سامبل. ايه سامبل هذه انا تبان لي بيان ايتودي يعني ما تطلبش بزاف شغل باغ اكزومبل هذوك لي بوتي كادر هذوك اللي نحطوا فيهم كتابات خدمناهم على المونويزي دونك سيتي با فريمون لو لوكس تاع حاجه اللي تسقام لك باش تبدا بروجي كيما هذا فريمون ما تسحقش بزاف دراهم. شحال زعما ابوبري زعما كي بديتو باش بديتو لاصوم اللي بديتو بها اللي حاب يفتح قهوه يعرف ابوبري كان عنده فكره من 60 مليون روح سافا راك اليز سون بور اوتون كونتي فوالا ما نحسبوش الكرا باسكو سي دي زوبسيون كاين اللي يكلي ب6 موا كاين اللي يكلي فوالا. ابخي وشنو هما لي ديفيكولتي اللي جاوكم كي حليتوا بهم مع الاول اكسيتيرا اسكو جاتكم
دايوغ لومبيونس كيفاش كانت مع الاول؟ اسكو الغاشي عجبتهم بفيه ولا سيتي فريمون شغل كيفاش زعما ديفيسيل باش ياكسبتيو بهم؟ بون في الديبي كاع قبل ما نحلو ديجا كاين هذاك لو تراك تاع حاجه جديده وهكا سورتو كو بناتهم رايحين يحلوا تاع حاجه زوج جديده بنات راهم حيحلوا قهوه ميكست في النديه فوالا دونك كاين هذاك لو تراك شويه خوف تاع برا تاع كيف الناس حتجيهم ليدي هذيا ومن بعد كي حلينا سافا الناس عجبتهم كاين بزاف اللي عجبهم لو كونسيبت كانوا مسحقين هذه الحاجه دونك كاين بزاف اللي كانوا يقولوا لنا اون حليتو كنا حابين حاجه كيما هكا تلقايهم شغل فوالا من بعد بشوي ابري 2 ans سافا ابري 2 ans عندها زعما ما كنتش متوقع بلي زعما 2 ans ديجا واي صافي بليزير après كاين زعما دي بروبليم et c'est pour ça que je vais me présumer que البيهم حيغلق يس بصح alors واش صراو دي بروبليم قلتي لي على سما قلتي لي كاين دي بروبليم دو جيستيون et des problèmes administratifs donc وشنو هما كانوا لي بروبليم دو جيستيون اللي نبداو بهم باغ اكزومبل؟ Donc les problèmes de gestion كانوا la rentabilité كانت شويه برك donc ما كناش en harmonie مع واش نخدموا لا كاليتي واش مدخول وي وهذه هي يعني the big problem كما يقولوا سورتو كو توما تخدموا شغل بواحد لي ماتيير بريمير كيما لو سكرور و اكسيتيرا كي سون شويه غاليين فوالا كاين اون سيغتين كاليتي كاينه وكي تبيعوا البرودوي تاعكم فينال هذوك لي كريب و جو سي با تبيعوهم بالبري تاع كريب نورمال فوالا باسكو حنايا فيزينا سورتو لي ستوديون باسكو ليتوديون راك عارف انت كنت اتوديون انا كنت اتوديون وعلى بالنا الحاله تاعو كيفاه في السمانه ايتو يعني يجيبوا ماهوش بزاف اليز دونك يضرب حساب بزاف صوالح فهمتك فوالا ابري كاين بعد لي بروبليم هذوك دو جيستيون يافي دي بروبليم ادمينستراتيف ومنها حنروحوا للنديه كيفاش زعما بيزنس في النديه كيفاش سيتي كوا لي بروبليم اكزاكت ادمينستراتيف دونك لو بروبليم ادمينستراتيف تالي هذا اللي خرج سيتي كو كان لازمنا اون اوتوريزاسيون باش نستقبلوا الجمهور une autorisation باش فوالا يجيو لينا الناس ويقعدوا يبوف ساتابلي انتوما في الريجستر دو كوميرس كاتبين شاي ومكسرات فوالا هذا هو لو كود تاعكم ابري كاين الاخرين كاين شاي مكسرات وكاين بيتزيريا ما بيتزيريا ومأكولات سريعه ولا ماشي عارفه اسكو هذوك تاع مأكولات سريعه يقدروا يريسيفيو الجمهور يقدروا نورمال وشيء مكسرات لا شيء مكسرات احنا في الحقيقه شيء مكسرات للاخذ دونك عندنا امبورتي مي عندنا دي زوبسيون في الريجستر دو كوميرس تاع باتيسري تاع وين تقدر تحط دي طابل يقدروا يجيو الناس ابخي ما درتوهاش لوبسيون سي عندنا دي كود هذوما مي فوالا يعني لو كود برينسيبال سيتي شيء مكسرات دونك هي شغل بصح باسكو كاين بزاف زعما هكا شيء ومكسرات ويرسو يقعدوا عندهم الغاشي ونورمال وي مي يقعدوا عندهم رجال برك جوستومون هذه هي العبسه دونك سيتي ان بروبليم دو ميكسيتي سيتي با ان بروبليم تاع جمهور وي تقدر تقول وي ان بروبليم دو ميكسيتي وين enfin هو هذا البروبليم كاين من الديبي باسكو بزاف ناس ما كانوش ماكسبتين ليدي هذه تاع قهوة معناتها بوليتيك معناتها هضره في الناس معناتها يجيو يجمعوا هكا بلاصه تاع هضره فوالا يهضروا ما عندهمش ليدي تاع نو كاين قهوي ملاح وين تجي تشرب قهوتك برك ما كان زايد ما كان ناقص تشرب قهوتك راك تقرا في كتاب راك تتثقف فوالا راك قاعد مع روحك تجي كانوا كاينين بزاف بنات يجيو يسقهوا وحشيه فوالا باش يريحوا راسهم باسكو خدامين تجي تقعد وحدها ولا مع صاحبتها ويقصروا
يا جيسبر كو لينيسياتيف هذه تتعاود باسكو فريمون نسحقوا دي زيسباس هكا في مدية. ايه انا واحد من لازم. الناس نسحقهم. وي وي لازم. نهضروا شويه على لي زاكتيفيتي اللي كانوا صارين في البيهم. بون عندكم ان كوان دو ليكتور مكتبه صوالح اكسيتيرا. ابخي كانوا كاين دو لا ميوزيك. احكي لي انت على لي زاكتيفيتي اللي كانوا يصراو في البيهم. اوكي الوغ كانوا كاينين دي زيفينمون كولتوريل، كانوا كاينين دي زيفينمون مع دي كلوب، دي كلوب تاع الجامعه ولا دي كلوب وحدهم بريفي. واش كانوا كاينين فوالا. كنا دي فوا يعني كانوا يجيو دي فوا يستعملوا ليسبواس بور فيلمي بور دي فوتوغراف ياخذوا دي فوتو هكا، وانا واحد منهم. فوالا سي سكو جي في. ايه دونك خدمنا مع فيراغو، خدمنا مع بي اس ام Psychology Students of Media. يس، خدمنا مع كوكب دري، خدمنا مع المجد. وي المجد ذكر انا جايين ليه المجد. خدمنا مع المجد نهضروا عليه في لا جيستيون. يس، خدمنا مع ملتي ميديا كامب، كان داروا في رمضان وركشوب فوتوغرافي وركشوب. و ليفينمون اللي بان بزاف كان مع ان اكريفان اللي هو كاوا. دونك كيفاه باش صرا ليفينمون هذا، كان عندنا كتاب تاعو هنايا في الحانوت، ولو نوفو تاعو جا مع باباه خد راس قهوه وهو يحوس في لي ليفر، صاب لو ليفر تاع عمو. سي بيان، قال لك تحب نجيبه لك نجيبه لك. دونك فرح بزاف كي صاب لو ليفر تاع عمو هنايا، قال لي نقدر نشوفو يجي هنايا يدير لكم يعني نديرو ان ايفينمون تاع على لو ليفر تاعو يحكي عليه ايتو. وجاز ان ايفينمون هايل. صافي تي انتريسون لو كان زعما جبتو زعما دوطخ اكريفان ايتترا زعما، ولا مش عارف كاش واحد خدم فيلم ولا يهضر على الفيلم تاعو. لاش تيكون فيلم زعما لوكال وخدموا واحد تزيري كيما انايا. نورمال سا مانتيريس يكون كاين فيراغو سي ان بروجي سي اون انيشياتيف اللي تدعم حقوق المرأة. على حسب واش فهمت منها. يس، ماشي برينسيبالمون هذاك هو كيف نقولوا لو بوت تاعهم، ماشي هذا هو، ماشي برينسيبالمون حقوق المرأة، باسكو كاينين دي زيفينمون ميكست وهكا. مي كانوا يساعدوا سورتو يساعدوا المرأة سورتو تاع المدية، دونك جيرلز وهكا تاع المدية باش يديروا دي زاكتيفيتي وباش دونك خلقوا لهم، يكون عندهم ان اسباس وين فوالا خلقوا لهم ان كلوب اللي يكون دي فوا كانوا كاينين دي زاكتيفيتي يكونوا فيهم غير بنات باش يقدروا هما يجيو. اكزاكتومون. هي مع الاول انا باش نفتح بين قوسين على فيراغو ما كنتش متفق مع هذيك ليدي تاع اكتيفيتي بنات برك tu vois اكسكلوسيف هكذا الاكسكلوسيفيتي، باسكو جو بونس كو زعما ان ايفينمون بوبليك في ان اسباس بوبليك لازم يكون ميكست شغل دوبليغاسيون. مي ابخي سي فري عندهم الحق، باسكو في المديه شغل بنات كاين بزاف بنات ما يقدروش يشاركوا في لي زاكتيفيتي اكسيتيرا جوست باسكو لاكتيفيتي هذيك ميكست. دونك كي تكون لاكتيفيتي زعما كي تقول لي بارون تاعها باللي ماهيش ميكست يخليوها تجي. دونك وصا بيرمي البنات شويه باش هذوك البنات اللي ما يخليهمش يخرجوا اكسيتيرا باش تروح تتعرف بغاشي دير تتعرف ببنات ودير دي زاكتيفيتي هاكا شويه تتبادل شويه افكار تنفس شويه على روحها اكسيتيرا. ابخي كاين بي اس ام Psychology Students of Media اللي جاي شغل يدعم المرافقه تاع الصحه النفسيه في المديه. جادور لي زيفينمون تاعهم. احكي لي شويه على لي زيفينمون اللي داروهم معاكم زعما واش خدموا. دونك ليفينمون تالي هضروا على لا بسيكولوجي اون جينيرال وكيفاه تساعد على باش تتخطى الصدمات وفوالا. سورتو هضروا على لا بيريود تاع الكورونا فوالا اكزاكتومون. دونك فوالا. ابخي كاين كوكب ضري. كوكب دري تاع أمينة. كانت مينا اسماعيلي هذاك الوقت هي البريزيدون تاع الكلوب. دونك كانوا يجيو يديروا ميتينز بوكو بلوس هنا عندنا. سينو خدمنا مع مينا وحدها من غير كوكب دري. كانت دايره ان بروغرام وين تجي تهدر كل 3 على ان ليفر. تلونسي لو ليفر تاعها يقراوه الناس
ولا يديو عليه اون ايدي ويجيو هنايا. بون لو ليفر ماشي تاعها ماشي تاعها نو ماشي هي كتبات نو ان ليفر هكا بريسي كل خطره واش يكون. شغل بوك ريفيو مناقشه كتاب هكا. فوالا ما كانش كاين بزاف غاشي مالوغوزمون دوماج. والله انا زعما ما سمعتش بالغري كو جو سوي ابوني لاباج تاعكم ميتو والله ما سمعت بهم زعما ما درنا يافي ان بروبليم دو ماركتينغ اون توكا ما درناش بزاف ما كانوش كاينين بزاف حصص تاع بوك ريفيو سينون كانوا كاينين با مال ما كانوش كاينين اناف باش الناس قاعد تسمع وتبارتيسيبي مي كاميم سافا سيتي بوبليك سيتي بوبليك بوبليك نونسيو في لاباج وهكا مالوغوزمون ما كاينش كاين بزاف غاشي اونوري مي زعما يكونوا بزاف غاشي يجيو تكون مناقشه هكا كبيره مي مازال كاين بروبليم تاع ميكسيتي دو ان باسكو باسكو كانوا كاين يبعثوا في لاباج ميكس وهكا بون يسقسيوك هكا شغل زعما من الاخر يقول لك اسكو ميكس ولا لا دوزيامون مازال الثقافه حاجه سكوندير عندنا حاجه خلي من بعد نروحوا جو سوي تو افي فوالا حاجه سكوندير فوالا تنعد كوموديتي في الجزائر وفي الهنديه سورتو الثقافه تنعد كوموديتي تنعد كشغل لوكس فوالا tu vois مش عارف نيسيسير alors que elle est nécessaire tu vois. Après le dernier camp c'était le dernier initiative اللي كان يخدم معكم c'était digital multimedia camp هذاك خدم معنا في لا بروميير اني تاعنا في رمضان داروا فوتوغرافي ورك شوب داروها عندنا لاباس فوالا لاباس شحال زعما جاو هكا اسكو كاين دي بارتيسيبون انتريسي بزاف جاو با مال كانوا كاين واحد 12 ولا 15 بنات وولاد وتعلموا بيان كانوا مع فادو تعرفوا فضيل اسكندر عفسه ماشي فضيل اسكندر not the actual one بصح the other one فوالا دونك حبيت نرجع برك لو بروبليم تاع لو كولتور ولا ميكسيتي في النديه باسكو سي ان بروبليم اللي زعما يحبس بزاف صوالح اللي يحب يبدا بيزنس يحبسو اللي يحب يبدا كاش بروجي يحبسو اكسيتيرا ا افي على حسب الاكسبيريونس تاعك سي كوا منين جا هذا زعما منين جا هذا البروبليم enfin هو بروبليم قديم يعني ماهوش حاجه جديده في النديه كاع نعرفوا باللي النديه ولايه محافظه وهكا ما كانتش فريمون محافظه باش نعطيك شويه تاريخ وي مي محافظه نهضروا من 90 وروح باسكو حنايا ديجا جينيراسيون جديده دونك تزيروا بيان على جال عشيه سوداء سورتو حنايا شغل بلاصه جبل سي لوندروا بارفي بور ان تيرو باش يجي لهنا شغل سي جو بونس كو سي من هذه بدات هذيك العقليه تاع سكر فوالا حنا اوني با ان توكا انا عايشين في المديه ونحترموا زعما نو كاين فرق بين هذا الاسبي تاع المحافظين وهكا مي كاين فرق بين لو ريسبي ولا ميكسيتي فرق كبير زعما لو ريسبي ولا ميكسيتي ولا نون ميكسيتي سي فري كو لا ميكسيتي حنا عندنا هنايا شويه مشكل زعما ان تابو الناس ما قدرتش تخطاه ما قدرتش تفهمه ما قدرتش فوالا افونسي فيه شغل مازلنا نخمو زعما كيفاش ليفينمون ما لازمش يكون ميكس فوالا الوغ كو غاشي زعما داروا هكا دي زيفينمون تاع عارف انا كي نروح لي زوطخ ولايا شغل شويه تغير شويه باسكو عندهم دي زيفينمون اللي كبار و ناسيونال اي انترناسيونال ويديروا ايكو كبير وهذاك لو بروبليم تاع الميكسيتي يولي يبان لك حاجه بانال حاجه شغل ابخي تقدر انت تكون محافظ هاكا زعما كي تروح لهذاك ليفينمون في قسطنطين ولا مانيش عارف لوتيل ماريوت تقدر انت تكون محافظ كاع واش كاين عادي حتى مثالك عادي
sauf que كي تكون كاينه توت اون كولتور توت اون بلاد توت اون كوميونيتي فيل كاع. اللي هي ماهيش ميكست كشغل شويه تحبس بزاف صوالح نهضروا كشغل ثاني على لي بيبيوتيك في دار تعقل. الثقافه اللي ما همش ميكست، الوغ كاينين الناس يحتاجوا يقراو مع بعض. كاينين كاينين ناس جو سي با زعما يتلاقاو في لي كور ليتودي يقراو ميكس، يحبوا يديروا دي ريفيزيون مع بعض زعما قبل الباك ولا ما يقدروش، ما عندهمش دي زوندوا وين يتلاقاو ويقراو كيف. هي جو بونس في هذا الكوتي تاع القرايه شغل البنات شويه يريغوليو الكومبورتمون تاع الاولاد. انا جو بونس هكا افي بيرسونيل كيف شغل باسكو الاولاد جينيرالمون موش انتريسي في القرايه سورتو هنا في لا كولتور تاعنا. عنده البالو عنده الدخان عنده tu vois. دونك كي تكون حاله شويه ميكست شويه يبرونشي شويه ما يروحش في هذاك الميليو tu vois تاع لا دروغ وتاع الدخان دونك موش مع صحابو باش يقصروا على بالو هكا والدومين و tu vois. دونك شويه يستعقل. وي سي اون ايدي. والبنات سا لور بيرمي دافوار هذاك لو كوتي شويه تاع تحواس شويه تاع شغل العقليه تاع عقليه ان بو اوفرت عقليه تاع شويه جو سي با تريسكي ولا ماشي ما تغامرش بينا بصح شغل عندهم شويه هذاك يعطولهم شويه تستوستيرون فوالا شغل شويه كوراج. اي والله يكون عندهم الكوراج باسكو جي ريماركي كو هنايا ما كاش بزاف بنات زعما عندهم الكوراج باش زعما تفتح مش عارف تفتح وحدها ولا دير كاش بروجي وحدها ايتترا ولا دير ان كلوب في الجامعه ولا دير ان كلوب تكون رئيسه تاع كلوب في الجامعه ولا جينيرالمون تلقاهم شغل شويه زعما رايحين لها في ذيك تاع هدف تاعي في الحياه هو انه نتزوج جيب دراري. وي tu vois. alors que كاين صوالح اخرين اللي تقدر ديرهم من غير هذوك سي دي زوبجيكتيف زعما سي دي زوبجيكتيف مي ما لازمش تكون حياتك دايره غير في هذه. وي je pense. Et sinon pour le problème de mixité qu'est-ce que tu en penses حنا la solution باش شويه الحاله تتسقم؟ باش الحاله تتسقم لازم ديجا لو بروبليم هذا تاع لا ميكسيتي اللي ماهوش فريمون ان بروبليم لازم نشوفوه من جهه واحده اخرى فوالا باسكو حنا نشوفوه دائما ان سول انغل. لازم نغيروا النظره تاعنا ونشوفوه باللي ماهوش ان دونجي ماهوش حاجه عيانه ماهوش حاجه اللي ترجعنا للور ولا بالعكس فوالا خلينا باش نافونسي وباش نديرو حاجات بلوس وينحينا لي باريير هذوك ما لازمش يكون معرقل فوالا هذه هي فوالا باسكو حاجه بانال ماهيش باسكو ان سيغتان مومون بون انا جي ريماركي كاين دي انيشياتيف هكذا كي سيبورت لا نون ميكسيتي باغ اكزومبل كيما الطاكسي الوردي you know سامع به الطاكسي الوردي الوغ يافي ان سيرفيس نتاع شتي ياسير بصح هذوك شغل زعما ياسير بصح تاع نساء برك تاع نساء باي ويمن فور ويمن نساء هما اللي يسوقوا نساء هما اللي يركبوا في الطوموبيل ويجيك شغل طاكسي غوز هكايا ابخي بون انا مالغري كو جو سوي كونتر سيت انيشياتيف باسكو جو بونس كو راهي دايتنا شغل بالمقلوب حنا في العرض اللي نروحوا فير اون ميكسيتي رانا رايحين نديرو في المشاريع tu vois. هي بصح جو ريسبكت لينيسياتيف دون لو سونس وين زعما سي فري كاين هذوك التحرشات الجنسيه ايتو سا بيرمي شويه النساء باش يكونوا اليز كونفورتابل. تقول لك انا زعما ما ليبرتي بيرسونيل راني حابه نركب في طاكسي تكون مرا مرتاح لها نكون مرتاحه معها دونك جو ريسبكت زعما لينيسياتيف مي العفسه اللي ما عجبتنيش سكو لينيسياتيف هذه وحبسوها بواحد العفسه تاع قال لك تو نا با لو دروا دير طاكسي بلا ليسونس تاع مجاهدين عفسه هكا. وي صح
كاينه. هي صح، هي باش تدير طاكسي الليسونس تاع مجاهدين بصح. بون هذا اللي القانون هذا اصلا شغل قديم بزاف، قديم وي. شغل باش دوكا باش رانا في 2021 تصيبوا مام في الكوميرس باش دير قهوه، باش ندير قهوه لازم لي ليسونس، باش ندير الاخرى ستاسيون ايسونس وي ثانيك لازمت لك ليسونس باش دير طاكسي تو فوا. دونك شغل هذو القطاعات المحتكرين بصح معليش. كاين يسير، كاين هذيك وصلني، كاين ثمثم تو فوا، هذوما كاملهم يخدموا بلو ميم سيستيم، يعيطوا لها تي في ولا عفسه هكا، كشغل رايحه لها في الكوفواتيراج تو فوا. ياسير والاخرين معليش ما هضروش معاهم. ايه بصح الطاكسي الوردي يهضروا معاه علاه تو فوا. شغل جو بونس دايروا لكم نفس العفسه، دايروا لكم نفس العفسه نتاع جايو ليكم هكا بالقانون ايتو بصح زعما الاخرين معليش بصح غير نتوما جاو ليكم قالوا لكم فوالا فو نافي با لو دروا باش تريسيفيو دي جون اكسيتيرا. فوالا يديروا لك يعرقلوك، هذه هي سي سا تعقيله. مي بون ابخي الواحد ما لازمش يتبع القانون. احنا اونوري بو نتبعوا القانون، نزيدوا ان كود تاع فاست فود ورانا اليز بيان. وي فوالا دونك علاش ما هذه بو كيستيون، هذه سي بو كيستيون باسكو سيتي با فريمون سيتي ان بروبليم يعني اللي زاد فوق لي بروبليم اللي كانوا عندنا. كشغل راكي عارفه باللي ميم ديري ريجستر تاع بيتزيريا وتكملي ما راحش تحبس تم tu vois. راح يبقاو هذوك لي بروبليم يفا سيرفونير. هي اون سي با ويجيو لك من جهه اخرى. فوالا دونك حبينا نيفيتي وحبينا نريحوا بالنا راحه البال. فوالا مي ان توكا ماذا بينا بيهم ما يحبش نسيو نشوفوا دي زوبسيون واحد اخرين بالك بلو تار بالك. بون اسكو كاين زعما عفسه هكايا لحد الان ما بين والو. مي انا ماذا بيا ما يحبسش، ماذا بيا بلو تار زعما نعاودوا نفتحوا بيهم، نعاودوا في ان اسباس بلو غران باش فوالا باش نكملوا لو بروجي تاعنا ونكملوا ليدي اللي كنا حابين نجيبوها ونضيفوها للنديه. فوالا باش ما نحبسوش كيما كنت نحكي لك، ما نحبسوش في دي زيدي بانال. توت فاصون اذا حبيتي دي انفستيسور زعما جو كوني دي انفستيسور اللي يقدروا يعطوك لوكال باطل اكسيتيرا. دونك عفسه هكا. فوالا دونك ماذا بينا ليدي هذه تكمل وسورتو في النديه باش اون ايفولو شويه كوتي كولتوريل كوتي سون بارلي على لا ميكسيتي وهذيك باش نخليوها مورانا. لا بصح هذيك يفو لا ريغلي tu vois باسكو هكذاك زعما هي قلتي لي جاتكم ليدي من قبل باش ديروها تاع نساء tu vois ليدي كاينه مي ما تاع بيهم تولي زعما كافي شو قهوه تاع نساء برك. هي ليدي كاينه صح مي ما درنا والو. فوالا ما درنا والو هكذاك ديري حمام وخلاص خير. سي ميو. لا ماشي هذه هي انا ماشي هذا هو لو بوت تاعنا. جو بونس كو البيهم اي جو في با بارلي في بلاصتك بصح انت قولي لي اسكو عندي الحق او نو. البيهم جا باش يفيكولي ان ميساج. لو ميساج هذا سي كو زعما تقدر تروح القهوه وتكون كشغل مع خاوتك وخواتاتك في الدار. فوالا اليز هذه هي وزيد لها تعطيها ان اسبي كولتوريل ان اسبي لا كولتور ماهيش غير للنساء ولا للرجال. فوالا هذا هو لو ميساج تاعنا. لا كولتور سي بور تو الموند، رجال نساء شيوخ عجايز صغار كبار. انا ريماركي كو جي با مونسيوني لاج. قلت لك زعما تقدر انت كيلكو سوا واش تكون تي بون. بون نعاودو نرجعوا للسوجي. واش كنا نهضروا من قبل؟ هضرنا على لا ميكسيتي كيفاه نحيوها وهكا وي فوالا. دونك هي سي با اون هيستوار دو ميكسيتي، سي اون هيستوار دو كولتور و سي اون هيستوار ديدوكاسيون. باسكو شويه ديدوكاسيون ماشي تعليم، التربيه. وي فهمتك. التربيه شغل
الراجل هذايا كي يتربى باللي من صغره يتربى. انا واحد من الناس كي قريت كي كنت صغير كنت قريت ولاد برك. بريمير ولاد برك، من بعد سيام قريتهم مخلط، من بعد ليسي قريت ولاد برك، من بعد في الجامعه قلت لهم بون باسكو رحت شفت هكا الجامعه ببري يحيى فارس كيف دايره في المديه. شغل هي الجامعه ميكست بصح داخل تلقاي دي جروب في دي جروب غارسون، ما كاش هكا دي جروب هكا ميكست با فريمون با فريمون. دونك قلت لهم نقرا موسيقى ولا نقرا علم الغبار في بليده وما نقراش ميديسين في المديه. دونك و ça m'a changé, c'est une expérience qui m'a changé. Enfin من غير لا ميكسيتي كاين بروبليم واحد اخر هنا في المديه، ما كاش لي كلوب سيانتيفيك، لي كلوب هذوما غير هنا فوالا ما كانوش كاينين. وهذه عفسه انا كنت عارفها فوالا باش باغ في البليده كاين ايسك بليده، كانوا كاين كلوب هذاك تاع سيناكل جي تاع الانفورماتيك سيت اسمه. المهم كانوا كاينين دي كلوب زعما تقدر تدخل لك دير دي زاكتيفيتي، عندك دي زيفينمون ديرهم اكسيتيرا. فوالا وفي الجامعه هذا واش يسحق لي هنا في المديه جوبونس بدات في 2015. وي بدات هنا ما عندهاش بزاف. 2015 انايا زعما كنت سوتنيت tu vois خلاص. دونك سما مزيه اللي جي في لو بون شوا باسكو ما قريتش في المديه. مي بون دوكا في المديه زعما كاين لي كلوب سيانتيفيك اي تو، شغل الغاشي لم يقراو دوكا في الجامعه عندهم الفرصه باش زعما يدخلوا في كلوب يديروا دي زاكتيفيتي اكسيتيرا. شغل ماشي كيما حنايا بوكو بلوس ما عندناش زهر زعما من الاخر. جو سي با تي ما قريتيش في المديه؟ نو قريت في البليده. سما كيف زعما سي لا ميم. سي فري قريت في البليده، ما كنت داخله في حتى كلوب، مي ليكسبيريونس اللي ديتها من لا سيتي باسكو كانوا كاينين من بزاف ولايات، دونك تعرفت على بنات من بزاف ولايات، دونك تدي دي زيدي، تتعلم ليكسبيريونس تاع لا سيتي تاع المسؤوليه. وهذه العقليه تاع الانتر ولايه مليحه بزاف، تعلمك بزاف صوالح بزاف حاجات باسكو تتلاقى ب 48 كاين 48 ولايه، كاين 48 عقليه. وي ما همش كاع كيف ما يخموش كيما حنايا. باغ اكزومبل عندنا انا جي في 24 ولايه، سافرت في الجزائر و 24 ولايه، راس جنوب شرق شمال غرب tu vois. ماشي كاع كيف وي في العقليه ماشي كاع كيف سي نورمال. وهي مليحه واحد كي يسافر ويتعرف بغاشي واحد اخرين نيتو سا تبيرمي دو كشغل تفيقي باللي ما كيش نتيا برك اللي عندك الحق باللي راكي غلطه في بزاف صوالح. شغل في راسك تحل دوسي جديد دوسي جديد اكزاكتومون دوسي جديد، وزعما تفيق باللي يا ودي ماشي دائما عندك الحق. هذه هي انا هذه العفسه اللي تعلمتها باللي بارفوا انت عندك عفسه هكا في راسك وديرها باللي هذيك هي سوا بصح هي لا هي غلطه راك غلط. وي tu vois c'est dans ce sens. وي صح. Mais à part ça, pour le problème de la mixité féminine, je pense que راهي رايحه لها، راهي بدات تتسقم الحاله شويه. فوالا كاين ان بران ديسبوار، فوالا هذا هو اللي حبسنا عنده. كاين ان بران ديسبوار ان توكا في جميع المجالات، سواء في لا ميكسيتي فنديه ولا في السينما كما كنا نهضروا. لازم تلاك تحارب. رايحه للمليح لاباس، ولازم الواحد يخمم هكا باسكو الا قعدنا نخمموا باللي ما فيهاش تبقى ما فيهاش. فوالا دونك الواحد you are what you think you can be. لا what you think زعما in general، زعما فوالا عندي انا تخمام باين، انا هذاك هو تخمام، وإلا كنا كاع نخمو تخمام واحد باللي ما فيهاش والجزائر ماشي حتطلع وحنبقاو اللور مي نو لازم نخمو باللي فوالا لازم كل واحد يدير حاجه هي لو كان صغيره باش سا شونج. رايحه لها في البلاسيبو. في البلاسيبو وي وي في البلاسيبو باسكو انا نامن باللي عنده ان في البلاسيبو يقدر يغير. I don't know, I don't believe in malgré que it's a scientific proven fact بصح I don't know quand même I don't think باللي زعما واحد كي يأمن بحاجه هكايا
زعما تصرالو tu vois. انا هذه هي سي فري زعما كي تكون راك حاب ديريتو هذيك يعيطوا لها لا موتيفاسيون كي تكون موتيفي باش تخدميتو بصح تخدم وي تخدم ماشي قاعد تخدم تجيب واش زعما واش راك حاب تجيب مي زعما كي تبقى تخمم في هذيك الحاجه سون زاغي راك تخمم باش تلحق ليها فوالا هذاك التخمم هو اللي يحفزك باش تولي تخدم بالك يطول بالك تقعد شحال مي ان توكا تلحق انا اي بليف بلي تلحق فوالا هي الموتيفاسيون زعما هذيك هي صح كاع في الموتيفاسيون فوالا باسكو الموتيفاسيون هي اللي تخليك باش تخدم هي اللي تعطيك زعما الدافع لو موتيف باش تبوجي وتخدم لي شوز سينو ما عندكش موتيفاسيون ولا زعما راك محاط بالغاشي اللي ما يامنوش بيك دائما يقولوا لك بلي هذوك لي فامبير زعما اشاك فوا تقولوا عندي بروجي يقول لك واه لا وما تمشيش وخلينا منها خطيك هذيك هاك شغل شويه احنا عندنا شويه هذه عندنا شويه هذه عندنا باغ كونطخ تروح منا ومنا نو ما كاش بزاف كاينين يفو با دير ما كاش مي ما كاش بزاف شغل الناس تموتيفي بعضها بعض لي بروجي يتبادلوا لي زيدي وهكا حاجه اللي تدور احنا هنايا عندنا اون ستاغناسيون اون سيغتين ستاغناسيون تاع لي زيدي تاع كلش ولازم تتبدل وي سينو قلتي لي عندك دي بروجي هكايا من غير خلينا من بيهم زعما خلاص ان شاء الله جو ليسبر كو يعاود يقلع وي انا ثاني جو ليسبر شغل جو ليسبر فريمون حاجه تكمل باسكو حسيت دونك نعطيك انا البوين دو فيو تاعي ماشي ككليونت ولا مي زعما اللي دار بهم حسيت باللي دار حاجه والناس تبدلت والناس عجبتهم وراهم حابين يروحوا في الشونجمون هذاك فوالا هذه هي دونك ما تحبسيش ان شاء الله ان شاء الله وي بوركوا با ماذا بينا ميزا بار سا عندك لو تروك تاع l'acupuncture voilà دوكا راكي تقراي في تا دوزيام اني سي جو مي سوفيان troisième année دونك كيفاش وين راكي تقراي اكسيتيرا احكي لنا شويه دونك راني نقرا في الجي وي جبده نو ماشي تبدا سافا باسكو ما نقراوش كل يوم نقراو فوالا عندنا دي سيمينار دو 4 جور chaque un mois et demi نقراو فيهم ديجا نحكي لك على لاكوبونكتور سي كوا دونك لاكوبونكتور هي الوخز بالإبر هي فوالا اون بارتي من لا ميديسين شينواز لا ميديسين شينواز واش هي اكزاكتومون هي لو كور هومان فيه اون انرجي دونك الانرجي هذيك دي فوا elle bloque دي فوا تنقص دي فوا تزيد بزاف دي فوا ما تصيبش الطريق تاعها سوا دونك لا ميديسين شينواز تجي باش تريغولي باش هارمونيز لينيرجي هذه فوالا لينيرجي شغل اسكو سي مش عارف في لي سيمينار تاعكم اسكو يهضروا سيانتيفيكمون بارلون اسكو سي بروفي ولا زعما اسكو طاولكم هكا زعما des recherches à la médecine chinoise. Et il faut savoir que la médecine chinoise قبل la médecine occidentale. قديمة بزاف. Donc كاين des résultats. Mais la médecine كيفاش exact. Voilà, كاين des résultats, يعطيوك des résultats على des patients ou là. Mais une recherche scientifique non ما كاش parce que la médecine chinoise, elle est posée à par exemple, l'acupuncture, ديرها على des méridiens, ou les méridiens هذوما ما تشوفهمش. Donc ما همش des veines, ما همش des artères ولا des veines ولا. Les méridiens هذو ما تشوفهمش, هما وين l'énergie تمشي فيهم. Même l'énergie ما تشوفهاش. L'énergie تاع je sais pas تاع الشمس, تاع الهواء, تاع aucune énergie ما تشوفها. هي نهار اللي تهضري على l'énergie Elle se manifeste. Voilà.
هي صح ما نشوفوهاش مي باغ اكزومبل تريسيتي لينيرجي الكتريك تقدر توبسيرفيها tu peux l'observer تحت المجهر هكذا ان مجهر سوبر شباب تشوفي دي الكترون هكايا يجوزوا في التريسيتي في في الحديده شغل الحديدات يتبادلوا هكا الالكترونات يجوزوا هكا تشوفيها بصح هذيك سي اون ماتيير لينيرجي ماهيش اون ماتيير بون في لا ميديسين شينواز ماهيش اون ماتيير ماهيش حاجه اللي تشوفها سي اون انرجي سي حاجه اللي تحس بها elle se manifeste في le corps humain بلي مالادي بلي ماليز فوالا سيتادير ما نقدروش نوبسيرفيوها نو ولا على الاقل ما عندناش لي مويان بور لو مومون دو لوبسيرفي فوالا مي ميز ابار سا زعما اسكو سيتيها انتيا اكيوبونكتور وي بيان سور ديجا عندي 3 ans وانا نقرا دونك سيتها فيا سيتها في ناس واحد اخرين وكانوا كاينين دي ريزولتا مازال ما عنديش دي ريزولتا غرانديوز باسكو مازلت ايتوديونت مازلت هكا مي كانوا كاينين دي ريزولتا اسكو لاكيوبونكتور شغل عفسه دونجوروز باسكو هذه هي لا كيسيون اللي سقسيوها غاشي زعما يقول لك اسكو فيها اسكو نقدر زعما نموت هكا زعما تغلط في كاش البرا ولا الوغ نو ماهيش دونجوروز دو تو لا باسكو سي دي زيغوي فين كاينين دي زيغوي خشان وهكا مي افيك اوكان دونجي كاينين دي بوين في الظهر كاينين دي بوين هنايا سور لو توراكس وهكا مي جوستومون باش دير لاكيوبونكتور لازمك تكون قريت ماشي اون فورماسيون تاع 3 جور ومن بعد تقول فوالا راني اكيوبونكتور نو لازم تقرا مليح تقرا اون بيريود كبيره وتتعلم بيان ولا براتيك وهكا باش ما ديرش بعض الغلطات مي ان توكا ماهيش ان دونجي اكزومبل باش ما تبيكيش في العظم باش ما تبيكيش في ما تدخلش لي كوي كاع حتى تلحق لك لو بومون هي دو فاصون ما تقدرش تتقبلوا لو بومون فوالا باسكو فين دونك ماهيش ان دونجي وكاين شفتهم جو سي با اذا صح كاين منها ولا بصح يديروا تريسيتي ثانيك يديروا دي زيليكترود يدخلوهم هكذا ولا هذيك سي اون اوتر يديروا شغل لي باري ومن بعد يديروا خيط هكا تاع تريسيتي ويديروا التريسيتي في البرا لا لا ميديسين شينواز ما فيهاش تريسيتي فيها دي زيغوي فيها دي فونتوز لي فونتوز يتشبهوا شويه الحجامه جينك شغل هكا تاع زجاج مدورين هكا تاع زجاج فوالا ويجبدوا لابو ينحيوا الدم هذاك الميت الكواغولي في لا ميديسين شينواز نو لا جينيرالمون ما يجرحوش في لا ميديسين شينواز يتجرحوا دون كيلكو كا والجرحه ما تكونش كيما تاع الحجامه الديفير على الحجامه لي فونتوس في لا ميديسين شينواز الوغ عوده بعد الفاصل كانوا غاشي يضحوا هكا دونك شويه كوبينا كنا نهضروا على الاكيوبونكتور في لو كوتي تاع باش تخرج قلتي لي تقرا 3 زون اكيوبونكتور تقرا 3 زون médecine chinoise en général تقرا 5 ans parce que la médecine chinoise واش فيها acupuncture فيها pharmacopée اللي هي تداوي بالاعشاب وهكا وفيها توينه تداوي بلي مساج لاباس 3 اسكو راكي حابه تيكسبلوريهم ولا زعما طوني انتيري غير في الاكيوبونكتور حاليا راني غير في الاكيوبونكتور مي كيما توينه المنتريس الفارماكوبي صعيبه باسكو لازم تقرا شويه كيمياء وصباح لا سي كو دي بلانت وهكا مي لي بلانت شينواز ماهمش ديسپونيبل هنا في الجزائر لا بصح تقدري تشريهم تادابتيهم لا نو ما تقدرش تادابتيهم تشريهم يبيعوهم دون دي جيلول دون دي ساك هكا مي ماذا بيا لو كان الانسان يخدم بالاعشاب تاع البيئه تاعو خير هذيك هي اللي قلتها لك كاين بزاف زعما باغ اكزومبل لو زانك تقدر تلقاه في لي فيتر
هذوك الشيلفيش تعرفيهم اللي هذوك اللي ياكلوهم هكا اللي شغل قوقعه هكا وفيها شويه لحم هكا الداخل وتقدر تلقاهم في بزاف صوالح اخرين كيما باغ اكزومبل لو زنك تلقاه ثانيك في الحوت اون جينيرال تلقاه في مش حاب نقول عفسه هكا نخرط من راسي بصح تلقاه في صوالح اخرين وي اني معاك مي في لي بلانت حاجه كاع واحده اخرى كيما الكابويه فيها الزنك العظام تاع الكابويه البذور تاعها فيهم الزنك هما في لا ميديسين شينواز زعما كي تشرب نيمبورت كيل بلانت ماشي باش تعطيك الزنك ولا تعطيك فيتامين بي 12 ولا هكا لي ميكرو نيتريمون ولا باسكو هما ما يخدموش هما سي فريمون مبسطين الحاجه مبسطينها كاع واش كاين دونك احنا في لا ميديسين شينواز ما نهضروش على لي ميكروب ما نهضروش على لي فيروس لي بارازيت وما ديسكوتيوش لو بوركوا اي لو كومون يجي لك سي با لو ميديسين اوكسيدونتال كاع يقول لك سيها وتشوف زعما هكا ما يفهمكش كيفاه تصرى زعما كي تعطي له هذيك ماشي كي دير له البرا هذيك ثما ما يفهمكش واش راح يصرى سي باغ اكزومبل نعطيك ان اكزومبل صغير واحد عنده الحمى en médecine occidentale directement تعطيلو باراسيتامول لاسبيجيك لاسبيرين هذوما في لا ميديسين شينواز نو علاه عنده الحمى منين جاتو قدر عنده الحمى باسكو خرج برا ضرباتو الشمس سي انكور ميو كو لا ميديسين اوكسيدونتال فوالا قادر عنده الحمى باسكو كلا حاجه ضراتو قادر عنده الحمى باسكو اون الرجي فوالا باسكو قادر عنده الحمى باسكو ديجا الداخل كاش ما عنده حاجه انورمال هكا ال سي مانيفيستي بالحمى دونك في لا ميديسين شينواز نروحو نعرفوا علاه عندك الحمى ماشي فوالا عندك الحمى شرب باراسيتامول حبس الحمى نو هي صح لو ميدسان في لا ميديسين اوكسيدونتال ما يحاولش يفهم عندك لما يجي لك هكا عندك حمى هو الباراسيتامول واش يدير شغل اللي يمدد الدم يولي الدم شغل مايه كي يولي مايه يولي يدور به فيه يسمى تولي الكور تاعك فونتيلي فوالا ويحبس لك الحمى سي كوا في لو كور هيومان الحمى سي اون اليرت سي الدم يتخثر وكي يتخثر يولي ثقيل جو فو بارلي علاه تجيك الحمى زعما غروسو مودو سي اون اليرت علاه الكور يبدل الاخر تاعو درجه الحراره تاعو باش ما يخليش الميكروبات هذوك يعيشوا بيان فوالا انت راك مازال تحكي لي حاجه سيانتيفيك زعما هكا بالتدقيق الوغ كو انني نعطيها لك بلي فوالا راهو يتاليرت بلي كاينه حاجه حنا اون فو با سافوار الحاجه هذيك في لا ميديسين اوكسيدونتال نحبسوا الحمى نحبسوا الرساله اللي راهو يعطيها لنا الكور الوغ كو نو لازمنا نحوسوا علاش لازم نحلوا الرساله فوالا انت تجيك بريه لازم تحلها ماشي جاتني بريه فوالا جاتني بريه نرجع بريه نو لازم تعرف لداخل واش كاين فوالا هذه هي لا ميديسين شينواز وقلت لك مبسطين كلش دونك ما كاينش لي فيروس ما كاينش لي بكتيري ما كاين والو يشوفك فوالا تجي تلحق عنده عندك اون بكتيري زعما نقولوا في لا ميديسين اوكسيدونتال تسميها اون بكتيري هو يسميها حاجه واحده اخرى ويداويك على اساس كيف نفهمك باش ينحي لك لا كوز اللي دارت لك هذيك لا بكتيريا ولا الفيروس باش ما تزيدش تمرض بها فوالا هذه هي ماشي سيمبتوماتيك دونك في لا ميديسين شينواز اون تريت با لي سيمبتوم نتريتيو لي كوز فهمتك قلت لي كاين ثلاثه في لا ميديسين شينواز فارماكوبي و اكوبنكتور و توينا كاين دي اسكو نقدروا نقولوا بلي لا ميديسين شينواز زعما سي ان سوبستيتو كشغل بديل للا ميديسين اوكسيدونتال وي نقدروا نقولوا مليح خمي مليح باسكو شغل باغ اكزومبل نقولوا اون مالادي اللي لازمت لها انترفونسيون شيرورجيكال لا شيرورجي كاينه في لا ميديسين ما كاينش في لا ميديسين شينواز اونفا لا ميديسين شينواز ماهيش كونطرا على لا ميديسين اوكسيدونتال مي سي اون ديفيرونت ابروش ديفيرونت ابروش مي يسحقوا لا ميديسين اوكسيدونتال باغ اكزومبل كيما راك تقول في لي شيرورجي في باغ اكزومبل ان كانسير
La médecine chinoise, ils peuvent traiter un cancer, mais la chimiothérapie, parce que si tu veux, la médecine chinoise ne maîtrise pas les gens. ماهيش كشغل garanti à 100%. Voilà, donc il y a des cas où il faut aller à la médecine occidentale. كيما نقولوا c'est pas une science exacte. Elle n'est pas exacte à 100%. À 100%, mais elle a les résultats تاعها. Ou des fois, elle est mieux que la médecine occidentale, في quelques cas. Donc c'est une médecine complémentaire ماشي ماشي substitut parce que substitut زعما نقدروا زعما نتخليو على كاع الميديسين اوكسيدونتال نوليو منا والفوق نعالجوا بليبيري tu vois. هذه هي واش حبيت نقول لك انا. Voilà, donc نقول لك la médecine chinoise c'est quoi à la base? À la base la médecine chinoise elle prévient les maladies. Donc بكري كاع كانوا يستعملوها les chinois qui بداو la médecine chinoise هكا pour prévenir des maladies باش ما طيحش مريض. Donc il a فت وطحت مريض إلا كنت في هذاك الوقت باغ اكزومبل نحكي لك في هذاك الوقت إلا طحت مريض معناتها لو ميدسان تاع لو فيلاج ولا هذاك ماهوش كومبيتون ويحاوزوه. دونك لا ميديسين شينواز elle prévient لازم ما طيحش مريض. فوالا غير تصرا غير يصرا ان ديسفونكسيونمون عندك وهكا تروح تشوف لو ميدسان تاعك يريقلك تعاود تولي بيان. كاينه لا نوتري ثيرابي مش عارف اذا سامعه بها. سيتادير في العرض اللي تستنى حتى يجيك الكونسير ولا فوالا ولا حتى يجيك الكولون tu préviens. tu vois تاكلي عفسه مليحه ما تاكليش الزيت ما تاكليش هذوك السكاكر لي تروك ترانسفورمي هذوك اللي فيهم زعما في لي زانغريديون كاتب لك سين 35 سين لي زاديتيف لي كولورون هذوما صوالح. دونك لا نوتري ثيرابي فيها شغل لو rééquilibrage alimentaire. C'est-à-dire تولي تاكل صوالح beaucoup plus bio, beaucoup plus naturel. Les OGM هذوك ما ياكلوهمش et tout. هذا c'est un sens de prévention. Mais la médecine chinoise رايحة لها شوية في تاع نهار اللي تكون زعما في البدية. Parce que je pense pas زعما واحد يروح لاباس به يروح يدير ليبيري يدير لاكيبونكتور. Parce que ما عندناش لا كولتور هذيك alors que en Chine كاينة. Ah bon? كاينة عندهم en Chine كاين des hôpitaux la médecine occidentale ou des hôpitaux مقابلينهم غير la médecine chinoise. Donc tu choisis. C'est bien, c'est fascinant. En Chine كاين la culture chinoise vaste و ماهيش كاع كيما les occidentaux. C'est حاجة كاع واحدة أخرى. دونك فوالا حنا عندنا حتى طيح مريض باش تروح للطبيب. و juste pour le massage ثانيك pour le massage حتى يجيوك لي كرومب باش تروح ماشي لي كرومب لي كورباتور. هو لو مساج en médecine chinoise ماهوش غير لي كورباتور. باغ اكزومبل عندك واش عندك courbature, crampe, douleur musculaire, spasme. Voilà des هكذا. Ou là par exemple en tout cas c'est musculaire. C'est musculaire. Les méridiens اللي تمشي فيهم l'énergie في la médecine chinoise جايين قراب la peau donc في le muscle. بصح قلتي لي on peut pas les observer. On peut pas les observer بصح le point. ما نقدر زعما نحل هكا الجلده ونشوفهم زعما كاين هكا صح سيفري كاين تيوات ما تشوفهمش جوج فيهم الطاقه عرفتها هكا. سي فري بصح لي بوين على اساس واش دايرينهم سي دي بوين اللي داروا دي زيتود عليهم وهكا شافوا باللي تال بوين ولا تال بوين كي ديروا ينحي لك هذيك الحاجه. هذيك مانيش عارف تبان لك شغل تاع سي دي نيرف اندينغز. باسكو باغ اكزومبل كي ندخل لك الابره هنا زعما في صباعك في الوسط في صباعك ما توجعكش كيما توجعك هنا باسكو هنا يخلص النير هناك شغل حساسيه كاع واش كاين. دونك جو بونس كو سي سا ابري سي با سا ابري ريست à voir. C'est des points que داروا عليهم des études voilà تحفظهم عن ظهر القلب ما تحاولش تفهم زعما علاه هنايا اكزاكت فهمت.
ابخي كاين اسكو في لا ميديسين شينواز قريتو على لي تشاكرا Non, لي 7 تشاكرا non, هذوك سي سي انديا انديان دونك ماهمش داخلين في لا ميديسين شينواز. في لا ميديسين شينواز يهضروا على التشي لو تشي هو الانرجي. ولي بوين هذوك لي بوين هذوك سي دي كيما في بوين الجابون يعيطوا لهم تينكيتسو ومن بعد سا ديبون واش من سي دي بوين لي ريلاشيو لينيرجي. اوكي سو وي ار باك عند ما بقيناش بزاف الوقت يعني هي في البودكاست فيه ساعه على كل حال. اوكي. هضرنا على بزاف صوالح، هضرنا على بيهوم ولا ميديسين شينواز منها لاكيوبونكتور. نكملوها برك بعفسه خفيفه. كيل سون لي بروجي تاعك منا والفوق زعما دوكا وراك رايحه؟ الوغ دوكا راني مع لا ميديسين شينواز دونك acupuncture. نوجد لي زيكزامان تاعي تاع لا فان تاع لا 3e اني. Après ça, tu auras un diplôme. ابخي سا يكون عندي ان ديبلوم تاع لاكيبونكتور ومن بعد نشوف الى نكمل لي 2 ans اللي بقاو. مي ان توكا لو بروجي اللي راهو جاي تاع نبدا باش جيكزيرس لا ميديسين شينواز. Acupuncture, مليحة. Et pour le bihome, je pense que هذه العفسة ديجا بروبوزيوها لكم، بصح تقدروا تحلوا بيهم وديروا له ان جيستيونير اللي واحد اللي يعرف يجيريه. نايملي واحد يعيطوا له المجد. المجد جو بونس كو عنده اون كابابيليتي باسكو هو قاري ماركتينغ اكسيتيرا ورايح لها شويه في الفينانس والبيزنس مانجمنت وصوالح. دونك جو بونس كيل اي لو بروفيل ايديال. لو بروفيل ايديال باش البيهم en même temps تكونتينيي باسكو هو عنده هذيك العقليه تاع لي جون اي تو tu vois عنده العقليه تاع لي زاكتيفيتي لي جون اكسيتيرا en même temps عنده العقليه تاع البيهم يكون لوكراتيف شغل يدخل دراهم ويولي بيزنس ويكبر ويتطور ويتبدلوا صوالح اكسيتيرا. وي جو سوي داكور ديجا خدمنا معاه المجد عاوننا في بزاف صوالح في الديبي باسكو صبنا رواحنا غارقين شويه دونك اون في ابيل ا لوي عاوننا وي جو سوي داكور المجد. مي سينو مانيش حاب بيهم يحبس يعني بكل صراحه. ان شاء الله ولا ان شاء الله ماذا بينا لاش تا يكون جا واحد اخر زعما يجي واحد اخر يجيريه نورمال. وي سي دون سو سونس. ميز ابار سا تبقى غير لو ميساج التالي. اذا عندك كاش عفسه تحبي تقوليها ولا ان بلاسمون دو برودوي تحبي تبلاسيه فازي كاش ميساج لا جونس. ثانك يو سو ماتش على هذا البودكاست. ثانك يو تيا لا يسلمك شغل صبرتي عليا باش درنا الضو باش درنا كذاك شغل فيها شويه خدمه. ثانيك هذه سي لا دوزيام فوا نديروها باسكو الخطره اللي فاتت قلت لك صرانا بروبليم تكنيك كاميرا سخنت منا. اتس اوكي دونك يا voilà donc merci beaucoup ça m'a permis نعرف على بزاف حاجات على بيهم على لاكيبونكتور. sinon le message اللي نمدو هنا لي جون كيما قلت لك لا ديرنيير فوا يعطيو الوقت لرواحهم باش يعرفوا واش راهم حابين في الدنيا هذه. دونك الواحد ما يتسرعش في دي ديسيزيون هكا برك يعطي الوقت ما يديرش حاجه باش يدير حاجه ما يديرش حاجه باش يدير حاجه يعطي الوقت لروحو يتبع لا باسيون تاعو يتبع راسو واش يقولوا لو كور تاعو واش يقولوا ونتعلموا نكتشفوا رواحنا شويه باسكو رانا لاتين بزاف بالناس لاتين بزاف بانستغرام فيسبوك حياه تاع الناس نكتشفوا شويه رواحنا نعرفوا حنا شكون حنا واش رانا حابين فوالا نتعلموا. اسكو tu penses باللي هذاك اللي راه يخدم في عفسه باش يخدم عفسه وخلاص ماهوش يضيع في وقته شويه ولا باسكو كاين اللي زعما لا غالب زعما كاين اللي لا غالب زاد في هذيك البيئه وما لقاش شكون يوري له طريق يضيع في وقته نو باسكو هو ماهوش يشوف فيها مضيعه وقته ويشوف باللي فوالا راهو داير حاجه ويا بونسي صح كي تضرب على روحك 10 سنين ولا
تلقى روحك مازال تخدم نفس الخدمه، تخلص نفس الخلصه، وعندك نفس المبلغ في الكونت. انا بالنسبه لي ماهيش زعما معيشه تشوفوا. ومن بعد سا ديبون اسكو هو مع روحو راه فرحان. الا كان هو مع روحو راه بيان راه فرحان راه اليز، علاه لا مي سي فري هي ما تنقاسش بالدراهم. فوالا كل واحد فيها لو بونور تاع بنادم. فوالا كل واحد وراه فرحان في الحاجه اللي راهو يدير فيها. سي لو بلوز امبورطون. ما يهمش واش راك دير، ما يهمش حراك تخلص. سي فري حنا كاع ماذا بينا نخلصوا بزاف وهكا. ما انا جو مون فو لا نخلص بزاف ولا ما نخلصش بزاف، باسكو عشتهم في زوج. عشت ان طونك انتربرونور، وعشت ان طونك سالاري، عشت ان طونك فقير، وعشت ان طونك غني. من الناس اللي ما همش عايشين كلش. صح ما يهمش. يلزم يفهموا باللي ما يهمش، باسكو ماشي الناس كاع فاهمين وقانعين باللي ما يهمش. ما لازمش تربط السعاده تاعك بال سي فاسيل لو دير مي باش تامن بها بالخدمه وبالتيوا. فوالا لازم تكون سعيد كلكو سوا اكس و ايغريك تيوا. كي تكون سعيد كلكو سوا اكس و ايغريك سعيد ديجا مع روحك. تقدر تافونسي فوالا زعما دي فوا يصراونا هكا صوالح ماشي ملاح. باغ كيما انا دخلت للعسكر عفسه هكا. صح كنت قادر هذاك العام نجوزو كاره وسي فري زعما 4 شهور الاولى زعما صح كنت كاره حياتي ومنه وكيفاه وراح لي عام من حياتي ومنه. بصح من بعد شغل قلت بقاو لي 8 شهور نقدر نجوزهم كاره ونقدر نجوزهم تحواس وراحه واستجمام. tu vois et j'ai choisi la deuxième. Voilà, c'est le bon choix. درت حوست في عنابه، حوست في قسنطينه، بجايه، سطيف، سكيكدا. فوالا ديتها من لو بون كوتي تاعها هكذا خير فوالا. نقعد نقول يا حسره وراه لي وانا ضكا وتجوز عام وانت كاره وهكا. سي فري يفو فوار دائما الحاجه من لو بون كوتي تاعها، فرصيها باش تكون من لو بون كوتي تاعها. من لو بون كوتي اكزاكتومون. وهذيك سي فري عندك الحق تاع التريك تاع ما تحبش حتى انت تلقى العفسه اللي راك حاب ديرها. باسكو ستيف جوبز قال باللي if you don't do what you love you're wasting your time. سي فري. هذه هي زعما كل سواء تكون تخلص ولا ما تخلص ولا فيها هكا شغل الغاشي يحبوها ولا ما يحبوهاش كيما البيهم تشوفوا. زعما درتو بيهم بصح الغاشي ما عجبهمش الحال باسكو ميكستو منا صح ديروها كومون. شغل وما زعما كي تحل لي اكيبانكتور واش دير روحك باسكو راح يحاربوك زعما كيف كلش فيها محاربه النجاح. انا هذه هي السبور ناسيونال تاعنا نحاربوا النجاح. المهم هذه هي سوفي ان بليزير. ميرسي لو بليزير est partagé. وجيسبر te voir dans un deuxième podcast ان شاء الله. ان شاء الله. pourquoi pas راح نهضروا فيه على لاكيبونكتور وراح يكون في الكابيني تاع لاكيبونكتور تاعك. ان شاء الله بيان سور. هذه هي شانيز اتهلاي في روحك ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. ان شاء الله. باي باي.